Bien. دونك نكمل الشرح تاعي من ناحيه باش تفهموا مليح صديق المحتوى والمفهوم تاع الماده هذه اللي متعلقه بالبرنامج تاعكم تاع السنه الاولى ام اي سيمستر 1 الستركتور دو ماشين. دونك راني نشرح لكم في المفهوم تاع سي كوا représenter l'information dans la machine. Donc قلنا بلي l'ordinateur c'est une machine هي آلة ذكية اصطناعية. سيفهمنا بلي الذكاء تاع الآلة اصطناعي لأن الذكاء الحقيقي هو ذكاء الإنسان، لا جدال في ذلك، لا بديل لذكاء الإنسان. الآلة هي شيء خلقه الإنسان ورده ذكي على أساس هو يعاونه في العمل تاعه وعطاه طريقة تفكيرية، عطاه طريقة يفكر بها يحل بها المشاكل بطريقة سريعة ودقيقة، ولكن الإنسان هو اللي قدم له طريقة الحل. دونك نقولوا ذكاء اصطناعي. دونك لي سمارت فون التليفون اللي عندكم هنا الموبايل هادو نسموهم دي تليفون سادير ناقل ذكي او نقال ذكي، سمارت فون en anglais téléphone intelligent. Ou bien l'ordinateur aussi c'est une smart machine, c'est une machine intelligente. OK, غير على حسب le niveau تاع la technologie. Bien. Donc هذا l'ordinateur puisque هو c'est une machine هو آلة في التالي. دونك الآلة en général كي نبغوا نشوفوها من نظرة نحنا جينيرال عامة هو مجموعة من لي سيركوي إلكتريك، الدوائر الكهربائيه بالعربيه. دونك ان سيركوي الكتريك شنو هما الحالات تاعه؟ عنده هي يكون لو كورون باس، انا ماشي كويه غادي نكوريجي هنا سي كورون. اوكي هنا سي كورون جو كوريج اللي هو لو كورون سيتادير كومون دير لو كورون سي الطاقه الكهربائيه. دونك هذا الاورديناتور بيسكو هو آلة من سادير مجموعة من لي سيركوي إلكتريك أو الدوائر الكهربائية عندها حالتين، لو كورون باس دونك نقولوا 1، لو كورون نو باس با نقولوا 0، سادير شاعل وطافي كيما نقولوا هنا. دونك لو كورون باس سي 1، لو كورون نو باس با سي 0. دونك هذا هو الترميز أو تشكيل المعلومة في الآلة. الآلة تخدم بالأن والزيرو. الان والزيرو مفهومها نقولوا حنا الملموس هي ان لو كورون باس راه شاعل دونك سي 1، لو كورون نو باس با سي 0. دونك في التالي كاع في عمق الاله هذه هي حنايا كان نكتبوا ان اس ام اس ولا تكتب هكا ان تكست بالوورد ولا اس ام اس ترسلها لزميلك ولا ان ميساج، مهما انت غتكتبها بالفرنسيه ولا بالعربيه ولا بالشينويه ولا بالانجليزيه، هذه الكتابه الخارجيه للمعلومه لانفورماسيون، مي لا ماشين في الداخل كي غادي تقراها وتبعثها اكسترا غادي تكوديها، غادي تشفر ماشي تشفرها، لو كودي سي ترمزها الترميز، elle va la coder en binaire 1 و 0 اللي معناه الحقيقي هو لو كورون باس راه شاعل، لو كورون نو باس با. فوايي داك 1 و 0 سي بور سا نقولوا بينير. والوحده تاع وحده المستعمله في ميزان المعلومه نسموها لو بايت بالانجلي او بيان لو بيت. كيما مثلا في الوزن نقولوا الغرام، ولا مثلا في الماء نقولوا اللتر، بالنسبه للمعلومه نقولوا بايت. الوحده سادير الميزان الوحدوي لونيتي هي البايت، ونجموا نزيدوا في لي نيفو، كاين بايت، كيلو، كاين اوكتي، كيلو اوكتي، ميجا اوكتي اكسترا على حساب ما نزيدوا في العدد تاع لي بايت تاع لي بيت. دونك ان انجلي سي بايت وبالفرنسيه سي بيت. دونك لو بايت عنده قيمتين يا 1 يا 0. لو بايت يدي قيمتين، لو بيت يدي قيمتين 0 بيان. سيفهمنا معناها الحقيقي. لو كورون باس، لو كورون نو باس با، باسكو الماشينه هي مجموعه من لي سيركوي الكتريك ou bien سيركوي انتغري. دونك بيسكو قلنا لانفورماسيون تكون على شكل نومبر ولا تكست ولا ايماج، قد انت في الاس ام اس تاعك دير يا عدد يا اون فراز جمله يا ترسل اون ايماج يا ترسل غنيه ان صون يا ترسل اون فيديو، مي elles sont toujours représentées et manipulées par l'ordinateur sous forme numérique. l'ordinateur يخدم بالديجيتال لو نيميريك. علاه نقولوا الرقمنه، عالم الرقمنه، لان كل شيء باسكو يخدم بالاورديناتور بالاله الذكيه اذا اوتوماتيكمون سي نيميريك، يخدم بالان والزيرو. Donc toute information est représentée sur l'ordinateur comme une suite هي تسلسل من الصفر والواحد، يسموه le codage binaire أو الترميز هذا البينير. Donc ou bien نقولوا chiffre binaire ou bien en anglais binary digit. OK. Donc l'unité de l'information est le bit ou bien le byte قلناها. وكي نقعدوا نطلعوا في الاخر زعما بيت كي نديروا فوا 10 على puissance 3 1000 بيت سي اوكتي، ان اوكتي سي كيلو اوكتي، بعد ميجا اوكتي اكسترا على حساب ما تكبر عدد المعلومه. الان
دونك توت انفورماسيون عندها اون ريبريزونطاسيون انترن و اكسترن. دونك انت كي تكتب الميساج تكتب السلام عليكم، هذا سي الترميز الخارجي، هذه الخارج اللي احنا نشوفوه بالعين، الترميز الخارجي. الترميز الداخلي لو ريبريزونطاسيون اكسترن هي الترميز هذا اللي غادي تدرسوا في هذا الموديول، كيفاش هذيك السلام عليكم تولي الداخل في الآلة، تولي على شكل كتابة بينير c'est-à-dire un codage binaire. Donc le codage fait la correspondance entre les deux. Donc هذا الكوداج، هذا الترميز يدير العلاقه على كوريسبوندونس بين هذيك الانفورماسيون الخارجيه اللي تقراها انت السلام عليكم، من بعد ترمز تشفر لداخل، تترمز لداخل في الماشينه باش توصل عند زميلك اللي وصلت له توصل السلام عليكم. دونك في الاول حولها للبينير 0 و1، مجموعه من الصفر و1 باسكو كبيره المعلومه، توصل له بنفس الشكل. دونك في الاول كانت اكسترن يتعامل معها الداخلي، تريتيها في الانترن في الداخلي على شكل 0 و1، من بعد تعاود تخرج عنده السلام عليكم بشكل اكسترن. فوايي ولادي بيان. دونك هذا الموديول يعلمكم كاع هاد لا استراتيجي. دونك مليح نتوما كنتو تعاملوا ديجا بها، راك تخدم بان سمارت فون بالنقال الذكي، راك تخدم دي ميساج دي اس ام اس، بصح في هذا الموديول تفهم كيفاش هذه التقنيه تاع ترسل ميساج من عند مثلا من مدينه سعيده الى مدينه الجزائر وتوصل له ماغري سادير البعد والشكل اللي غادي سادير توصل به. دونك سي امبورطون. دونك les nombres binaires permettent de coder les informations ou les données. Chaque bit peut prendre deux valeurs 0 ou 1. Donc le bit ou bien byte. مثلا نعطيكم واحد المثال تاع اون تاب دو كوداج عندنا، والكود ثاني يقعد يكبر على حساب كبر العدد ولا كبر المعلومه، نجمو نزيدو في الكود زعما اليونيتي هو البينير 0 و1. دونك البينير هو لا باس تاعه 2، الديسيمال لا باس تاعها 10 اللي نعرفوا، العدد اللي نعرفوها لا باس تاعها 10. كاين اوكتا ديسيمال، الاوكتا هذا الاوكتا ثاني لا باس تاعها 8. كاين اكزا ديسيمال لا باس تاعها 16. دونك هذو ثاني غير باش مادام العدد يكبر نبغوا نبسطوا الكتابه، دونك نزيدوا في لا باز في الاساس الكتابه. دونك الاساس الوحدوي هو البينير، البينير ال1 والزيرو لا باس تاعها هي 2. مثلا هذه المعلومه 1 0 0، ولكن هذه المعلومه هي على شكل عدد، معلومه على شكل عدد. دونك انا نجم دوك باغي نعرف هذه 1 0 اش هي، غادي نجي هنا كيفاش ندير. عندي 4 سادير كات باسكو قد يكون عندي 8 10 20، عندي 4. دونك سي سور كو نبدا بالصفر، هنا سي صفر، هنا 1، هنا 2، هنا 3. دونك ندي لا باز باسكو قلنا 1 و 0 هو لا باز تاعها سي 2. دونك ندير 2 لا بيسون 0، وعندي هنا صفر هو العامل. دونك صفر في 2 أس صفر، دونك 2 أس صفر هي 1. بعد عندي هنا زوج، صفر فوا 2 أس 1 باسكو عندي صفر هنايا. في المرحلة الثالثة عندي 1، تسمى 1 في 2 أس 2 حتى نوصل ل1 في 2 أس 3 ونحلل. دونك 1 في 2 أس 3، 2 أس 3 اش هي؟ 2 في 2 4 في 2 8. الآن زائد 2 أس 2 4. هنا عندي 2 أس 1 سي 2، ولكن فوا صفر تعطيني صفر. هنا 2 أس صفر هي 1 في صفر تعطيني صفر. إذا 8 زائد 4 تعطيني 12. دونك لاحظتوا بلي هذا الترميز، هذا لا ريبريزونطاسيون بينير هي اللي عدد 12 في الديسيمال هو 12. دونك لاحظتوا كيفاش 12 تقراها الماشينه في البينير، تقراها 1 0 0 باش غير باش نكتب رقم 12 وشحال عندي من بيت، عندي 4 بيت bien 4 بايت. وفويي دونك غادي تدرسوا كاع الطريقه كيفاش تحلوا الاعداد، كيفاش تكتبوها، كيفاش تعاودوا كتابتها، الصياغه تاعها اكسترا. دونك تشوفوا لا ريبريزونطاسيون انترن. دونك هذا الموديول ستركتور دو ماشين يعلمك لا ريبريزونطاسيون انترن دو لانفورماسيون دون لا ماشين، سادير الترميز الداخلي، التشكيل الداخلي في الاله. دونك اوتوماتيكمون قلنا على حسب نوع المعلومه، تكون شيفر، تكست، ايماج، صون، فيديو اكسترا على حسب. دونك عندنا عده انواع للمعلومه. دونك لو بينير لا باس تاعه هو 2 كيما شفنا دروك 2، وكان يكون اكزاديسيمال في بلاصه 2 نديرو 16، وكان يكون اوكتا في بلاصه 2 نديرو 8، ديسيمال في بلاصه 2 نديرو 10. كيما هنايا 12 في بلاصه 12 في الديسيمال نديرو 12 في 10 أس صفر، عندي غير وحده. دونك 12 10 أس صفر هي 1، 12 في 1 هي 12. وفويي دونك كيما هنايا عندنا هاد لا طاب اللي فيها لو كوداج تاع الاكزاديسيمال في الديسيمال والبناء. هذا اللي غادي تدرسوا في هذا الموديول. هو موديول مليح فيه الحسابات بزاف، ولكن سهل الفهم، غير الواحد يتبعه من الاول باسكو موديول جديد. دونك نوصيكم لي موديول جديد بالنسبه لكم كيما الالغوريثميك والستركتور ماشين، لابد تحضر من الدرس الاول باسكو هذه حاجه جديده، ماذا بيك تصرع لا باز مليحه مع عند الاستاذ. حتى الالجبر والاناليز هما ديجا شفتوهم في التيرمينال، غادي تتعمقوا فيهم. دونك حضور الدرس اجباري واساسي.
دونك انا عطيتكم هذه الصوره تبين لكم هذا لو سيركوي هذا تاع لا ريبريزونطاسيون انترن ولا ريبريزونطاسيون اكسترن. دونك في الاكسترن هذه هي، شوفوا عندنا كلمات وعندنا دي شيفر اعداد. دونك هنا سامبول نقولوا سامبول وبيان كاركتير، وهذا ان شيفر عدد. دونك نديروا له لو كوداج تاعه، راح تولي هنا لا فلاش راح تمشي وتروح.